السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار فيزيك. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نتعرفوا على الدرس الأول لسنة أولى بكالوريا شعبة العلوم التجريبية وأيضا شعبة العلوم الرياضية، اللي هو حركة دوران جسم صلب غير قابل للتشويه حول محور ثابت. الفقرة الأولى اللي غنتعرفوا عليها في هذا الدرس هي دوران جسم صلب حول محور ثابت. إذا يكون الجسم صلب في حركة دوران حول محور ثابت إذا كانت كل نقطة من نقاطه في حركة دائرية ممركزة على هذا المحور، بمعنى أنه كيكون واحد الجسم في حركة دوران إلا كانوا جميع النقط ديال هذا الجسم تنجز مسارات دائرية، وديك الدوائر المراكز ديالها كتنتمي لمحور الدوران. في هذه الحالة نقول بأنه الجسم في حركة دوران. مثلا عندنا هذه الأسطوانة، هذه الأسطوانة أثناء انتقالها أثناء حركتها خدينا منها جوج ديال النقط، خدينا منها النقطة M والنقطة N. إذا كتلاحظوا هنا بأن هذه النقطة M دارت مسار دائري والنقطة N أيضا عندها مسار دائري. بالنسبة للدائرة ديال النقطة M المركز ديالها المركز ديالها هو النقطة O، وهذا كتنتمي لمحور الدوران اللي هو دلتا. نفس الشيء أيضا هنا بالنسبة للنقطة N عندها مسار دائري والمركز ديال هذه الدائرة هو أو بريم، وهذا أو بريم كينتمي لمحور الدوران، وبالتالي نقول بأن هذه الأسطوانة عندها حركة دوران، لأن أي نقطة خديتي هنا في الأسطوانة غتلقى عندها مسار دائري، وديك المركز ديال ديك الدائرة كينتمي لمحور الدوران، وبالتالي النقطتان M و N ترسمان بالتتابع مسارين دائريين ممركزين على التوالي في النقطتين O و O' على المحور دلتا. كاينين أمثلة أخرى بحال مثلا الباب ديال الغرفة ديالك ملي كتفتحوها ولا ملي كتسدو غادي تلاحظ بأن أي نقطة في ذاك الباب عندها مسار دائري واخا ما كيكملش دوره كامله، وديك الدائره المركز ديالها هو ذاك المحور اللي كيدور حوله الباب. وكاين مثال اخر مبسط، مثلا الساعه. الا خدينا الساعه كتعرفوا بان العقرب ديال الساعه بالضبط علاش كنهضروا هنا، مثلا العقرب ديال الساعه كيكون عندنا على هذا الشكل هذا. فاذا خدينا فيه واحد النقطه، مثلا ناخذ فيه واحد النقطه ملي غدوز 24 ساعه، يعني ملي غيدير هذا دوره كامله، ملي غدوز 12 ساعه عفوا، ملي غيدير دوره كامله غادي نلاحظوا بان هذا المسار ديال هذه النقطه هذه يكون عندها مسار دائري، وديك الدائره المركز ديالها كينتمي لهنا، كينتمي لمحور الدوران اللي كيدور حول هذا العقرب، محور خارج العنه. والا خديتي نقطه اخرى مثلا هنا النقطه بي غادي تلاحظ حتى هي بعد مرور 12 ساعه غادي تكون دارت مسار دائري، وديك الدائره المركز ديالها ايضا كينتمي لمحور الدوران، وبالتالي نقول بان حركه عقارب الساعه فهي حركه دوران. اذا هذا الشيء باش كنعرفوا الحركه ديال الدوران. دابا غندوزو للفقره المواليه اللي هي معلومات نقطه من جسم صلب في دوران حول محور ثابت، بمعنى كيفاش ممكن نحددوا الاحداثيات ديال واحد النقطه في واحد الجسم صلب اللي كيتحرك وفق حركه دوران. لهذا الغرض هذا شنو كنديروا؟ كنختار واحد المعلم او اي جي. اذا عندنا هنا واحد النقطه ام، هذه النقطه ام بغينا نحددوا الاحداثيات ديالها، كنختاروا المعلم او اي ثم او جي او اكس او واي. دونك في هذه الحاله بالنسبه لهذه النقطه ام في البدايه عند اللحظه مثلا تي تساوي 0 كانت عندنا هنا، عند اللحظه تي مثلا تساوي 1 على سبيل المثال رجعت في هذا المكان هذا. اذا الاشكال اللي عندنا هنا بغينا نحددوا الاحداثيات ديال هذه ام. شنو هذه الاحداثيات ديالها؟ باش نحددوهم كنعتمدوا على ما يسمى الافصول المنحني، اللي هو نسمي الافصول المنحني للنقطه المتحركه ام في لحظه تي طول القوس المحصور بين ام 0 و ام. اذا لاحظوا معايا ان ام 0 في البدايه كانت هنا، داز واحد المده زمنيه رجعت هنا، ما بين ام 0 و ام هذه المسافه هذا عباره عن قوس، واحد القوس. هذا القوس هذا هو اللي كنسميوه الافصول المنحني. الافصول المنحني كنرمزوا ليه بالحرف اس وكنكتبوا بانه كيساوي ام 0 ام، وكنديروا فوق منه واحد القوس. اذا هو الطول ديال هذا القوس. الوغ بما اننا كنهضروا على الطول، اذا كنهضروا على المسافه. الوحده العالميه ديال المسافه كما كتعرفوا هي المتر، اذا الوحده العالميه ديال هذا الافصول هي المتر. الحاجه الثانيه هي انه مقدار جبري. مقدار جبري يعني بانه ممكن يكون موجب وممكن انه يكون سالب. عموما في الحركه ديال الدوران حنا كنختاروا المنحى الموجب عكس عقارب الساعه، عكس منحى عقارب الساعه، يعني هنا نحو اليسار. العقارب ديال الساعه كيمشيو لليمين، العكس ديال عقارب الساعه نحو اليسار. فاذا شفتوا معايا هنا هذه النقطه ام، المنحى ديال الانتقال ديالها، المنحى ديال الحركه ديالها هو هذا. كيفاش دايره بالنسبه للمنحى الموجب؟ عندهم نفس المنحى. الوغ ممكن نكتبوا بان اس تساوي زائد مثلا زائد 2 متر مثلا، هذا غير مثال. نفترضوا حاله اخرى، نفترضوا بان النقطه ام ما تحركتش نحو الاعلى، هبطت لتحت يعني ولات هنا. ملي غتولي هنا المنحى ديال الحركه ديالها هو هذا. اذا هذا المنحى هذا كيفاش داير مع المنحى الموجب؟ متعاكسين، وبالتالي اس هنا الافصول المنحني في هذه الحاله غادي نكتبوا ناقص 2 ام. اذا هذا هو معنى ديال مقدار الجبري، يعني ممكن يكون موجب ممكن يكون سالب حسب المنحى ديال الدوران. الحاجه الثانيه مثال اخر، مثلا ام في واحد الوقيته رجعت هنا مثلا ام 2. الوغ في هذه الحاله باش نحسبوا الافصول المنحني شنو غنديروا؟ هو هذا كامل، هو الطول ديال هذا القوس كامل من هنا حتى هنا. اذا كنكتب اس
تساوي زائد، علاش؟ لانها انتقلت في المحل موجب ام 0 ثم ام 2. هذا هو الافصول المنحني. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى اللي هي الافصول الزاوي. بالنسبه لهذا الافصول الزاوي هذا فالتعريف ديالو كالتالي: نسمي الافصول الزاوي للنقطه المتحركه ام في لحظه تي الزاويه ثيتا اللي هي الزاويه ما بين او ام 0 و او ام، وهو مقدار جبري ايضا، يعني ممكن انه يكون موجب وممكن انه يكون سالب. الوحده القياسيه العالميه هي الراديان. المعنى ديال هذا الافصول الزاوي هو كالتالي: عندنا دابا هنا المركز ديال هذه الدائره هو او. الزاويه اللي ما بين او ام 0، هذه الزاويه هذه ما بين او ام 0 و او ام، هنا عندنا واحد الزاويه. هذه الزاويه هذه رمزنا ليها الثيتا. هذه الثيتا هذه هي اللي كنسميوها الافصول الزاوي وكنرمزوا ليه الثيتا. اذا الافصول الزاوي شنو هو؟ هو الزاويه اللي ما بين الموضع الاول اللي كانت منه النقطه ام ثم الموضع الحالي اللي ولات منه. اذا هي الزاويه اللي ما بين او ام 0 و او ام. هذا هو الافصول الزاوي. هذا الافصول الزاوي فهو مقدار جبري، يعني حتى هو ممكن يكون موجب وممكن يكون سالب. فمثلا المنحى الموجب ديال الدوران هو هذا، ام انتقلت في المنحى الموجب، الوغ ثيتا غادي تكون موجبه، غادي تكون زائد. مثلا في هذه الحاله ديالنا هذا الافصول الزاوي كنعبروا عليه بالراديان. ما معنى الراديان؟ يعني خصها تكون بي. مثلا في هذه الحاله ديالنا هنا غتكون عندنا تقريبا بي على 4، اذا زائد بي على 4. مثال اخر، نفترض بان هاد ام ما انتقلتش هنا الفوق، هنا انتقلت، هنا رجعت في هذه البلاصه هذه مثلا هنا. اذا هنا مثلا عندنا ام، الوغ ملي غادي نديرو هنا، اذا اولا انتقلت في العكس ديال المنحى الموجب، اذا غادي نكتبوا بان ثيتا تساوي ناقص، حيت انتقلت في المنحى المعاكس. هنا تقريبا غادي تكون عندنا بي على 2، بي على 2 يعني الربع ديال الدائره. اذا هذا هو الافصول الزاوي والوحده ديالو هي الراديان. الراديان يعني كنعبروا عليه بي. اذا بعد ما دابا عرفنا هذا الافصول الزاوي غادي نحاولوا نقلبوا على العلاقه بيناتهم. فالعلاقه بين الافصول الزاوي والافصول المنحني كنعبروا عليها بالشكل التالي: اس تساوي ار فوا ثيتا. البرهان ديال العلاقه عندكم في الدرس، انا ما درتش هنا برهان باش نكتب لكم غير المفيد، غير المختصر فقط، وحتى الفيديوهات انهم يكونوا مختصرين ما بقاوش يجيو طوال بزاف. بالنسبه لهذه العلاقه هذه، اس كيتسمى الافصول المنحني، الوحده العالميه ديالو هي المتر. ار هو الشعاع ديال ديك الدائره، الشعاع ديال ديك النقطه. اذا الشعاع يعني من هنا حتى لهاد البلاصه هذه. مثلا ام 0 كانت عندنا هنا شويه، رجعت ام في هذا المكان. اذا المسافه اللي ما بين او و ام يعني الشعاع ديال ديك الدائره هو اللي كنرمزوا ليه بار، وحتى هو بالمتر. ثم هنا بالنسبه للثيتا هو الافصول الزاوي. الافصول الزاوي هي هذه الزاويه هذه ما بين او ام 0 و او ام، هذه هي العلاقه بيناتهم. فين كنحتاجوا هذه العلاقه؟ كنحتاجوها في المثال التالي. مثال بالنسبه لدوره واحده. ما معنى دوره واحده؟ اول حاجه خصكم تعرفوا هذه الدائره مثلثيه. مثلا عندنا هنا نفترضوا ان هذا هو الاصل ديال الحركه. مثلا هنا كانت عندنا ام 0، فدونك هنا الاصل يعني عند اللحظه تي تساوي صفر. بالنسبه لهنا غادي تكون عندنا بي على 2، هنا غادي تكون عندنا بي يعني نصف ديال الدوره، ثم هنا غتكون عندنا 3 بي على 2، 3 بي على 2. وملي غنجيبوا دوره كامله هنا غادي تكون عندنا 2 بي. اذا عندنا بالنسبه لدوره واحده، بالنسبه لدوره واحده ما معنى؟ يعني ام 0 خصها تمشي هنا، الا رجعت هنا الا كانت هنا غتولي بي على 2، هنا نص دوره غتولي عندنا بي، ثم الدوره الهروب يعني نصف دوره زائد واحد الربع اخر هي 3 بي على 2. ثم ملي غتجيب دوره كامله يعني ملي غتولي ام في هذا المكان شحال غادي تكون درت 2 بي. اذا دائما فيما تسمعوا دوره واحده عرفوا بانه كيعني 2 بي. اذا الافصول الزاوي في هذه الحاله شنو هو؟ هو من ام 0 ونمشيو ونجيبوا دوره الام. اذا شحال درنا هنا؟ درنا 2 بي. كون كانت مثلا ام حبسات لينا غير هنا، في هذه الحاله الافصول الزاوي شحال غيكون بي على 2. كون كانت حبسات هنا نصف دوره غادي تكون بي، وهكذا. اذا الافصول الزاوي كنرمزوا ليه بثيتا، كنكتبوا ثيتا تساوي 2 بي. دابا الافصول المنحني، الافصول المنحني هو طول القوس ام 0 ام. اذا هو هذا الطول هذا، هذا الطول هذا باش يمكن لينا نحسبوه كنعتمدوا على العلاقه اس تساوي ار فوا ثيتا. اذا كنكتبوا بان اس تساوي بالنسبه لاغ هو الشعاع ديال هذه الدائره، حنا ما عرفناش شحال بالضبط، ولكن ثيتا الافصول الزاوي عرفناه، الافصول الزاوي هو 2 بي، وبالتالي غادي نكتبوا بان اس تساوي 2 بي في ار. اذا شنو درنا؟ عوضنا ثيتا. مثال اخر، كون كانت هذه النقطه ام دارت مثلا 3 ديال الدورات، 3 الدورات. في هذه الحاله ملي غادي دير 3 ديال الدورات شنو غادي تكون عندنا؟ الافصول الزاوي غيكون عندنا ثيتا يساوي 3 ديال الدورات مضروبه في 2 بي، لان دائما الدوره هي 2 بي. اذا 3 في 2 بي. كون كانت مثلا دارت 4 ديال الدورات 4 في 2 بي، وهكذا. الافصول المنحني في هذه الحاله غيكون اس تساوي، غنعوضوا ثيتا بالقيمه ديالها، اذا 3 ب 2 هي 6 بي،
وغادي نضربوها في ار في الشعاع. هذا هو الهدف ديال هذه العلاقه هذه. ننتقل للفقره المواليه اللي هي السرعه الزاويه والسرعه الخطيه. السرعه الزاويه متوسطه، عندما ينجز الجسم حركه دوران حول محور دلتا تدور النقطه او بالزاويه تيتا 1 عند اللحظه تي 1 وبالزاويه تيتا 2 عند اللحظه تي 2. السرعه متوسطه الزاويه تكتب على الشكل التالي. دونك ناخذ مثلا هذه الدائره، فهذه الدائره المركز ديالها مثلا هو او، عند اللحظه تي تساوي 0 ام 0 مثلا عندنا هنا، عند اللحظه تي 1 ام 1 غادي تكون هنا، اذا هنا تي 1 هنا تي 0، ثم عند اللحظه مثلا تي 2 ام 2 غادي تكون في هذا المكان. الو بالنسبه للزاويه اللي ما بين ام 0 و ام 1، ما بين او ام 0 و او ام 1 هذه مثلا غنسميوها تيتا 1. وبالنسبه للزاويه اللي ما بين او ام 0 و او ام 2 غنسميوها مثلا تيتا 2. باش نحسبوا هنا السرعه الزاويه، السرعه الزاويه اول حاجه كنرمزوا ليها باوميغا، ثم اوميغا ام يعني موين يعني متوسطه، كنديروا تساوي كنفتحوا واحد الكسر، كنبداو بالزاويه الكبيره اللي هي تيتا 2 تيتا 2 ناقص تيتا 1 على اللحظه اللي كانت فيها عند اللحظه ام 2 يعني تي 2 ناقص تي 1. بالنسبه لهاد التيتا هذه هاد السرعه الزاويه المتوسطه ممكن نعبروا عليها اختصارا بدلتا تيتا، يعني تغير ديال الافصول الزاوي على تغير ديال المده الزمنيه. بالنسبه للافصول الزاوي شفنا في الدرس بان الوحده ديالو هي الراديان، والمده الزمنيه الوحده ديالها هي الثانيه، وبالتالي هذه السرعه الزاويه الوحده ديالها شنو غادي تكون؟ الراديان على السكوند، الراديان على السكوند او لا الراديان في السكوند موان زان. هذه هي السرعه الزاويه، هذه هي الطريقه باش كنحسبوها. عندكم هنا بخط واضح اوميغا ام تساوي تيتا 2 موان تيتا 1 على تي 2 موان تي 1، او الاختصار دلتا تيتا على دلتا تي، يعني تغير ديال الافصول الزاوي قسمه ديال التغير ديال المده الزمنيه. والوحده العالميه ديالو كما قلنا هي الراديان في السكوند موان زان. ناخذ مثال باش نطبقوا فيه هذه العلاقه ديال السرعه الزاويه. السؤال يقول احسب السرعه الزاويه يعني اوميغا ام لدوران الارض حول نفسها، علما ان الارض تنجز دوره كامله خلال يوم، حيث تي تساوي 23 ساعه في 56 مينوت 23 ساعه و56 دقيقه و4 ديال الثواني. اذا هنا مطلوب منا نحسبوا السرعه الزاويه. باش نحسبوا السرعه الزاويه اول حاجه عندنا هنا هي ان الارض تنجز دوره كامله. ما معنى ان الارض تنجز دوره كامله؟ الارض تنجز دوره كامله يعني بان دلتا تيتا يعني ذاك الافصول الزاوي دوره كامله. دوره شحال هي دوره؟ هي 2 بي دائما. اذا فيما تسمع دوره عرف بان دلتا تيتا هي 2 بي، يعني الافصول الزاوي كيساوي 2 بي. ثم من بعد احنا دلتا تيتا عندنا، اذا مطلوب نحسبوا اوميغا ام. شنو غيخصنا كذلك؟ غيخصنا دلتا تي المده الزمنيه. اذا بالنسبه لدلتا تي تساوي اولا بالنسبه لدلتا تي هنا باش خصها تكون بالثانيه، ولكن انا عندي هنا بالساعات وعندي الدقائق، اذا خصني نحول. اذا هي 23 ساعه، باش نحولوا من الساعات للثواني كنضربوا في 3600، الا 23 ساعه في 3600 زائد 56 دقيقه. اذا 56 دقيقه ايضا خصنا نحولوها للثواني، باش نحولوها للثواني غنضربوا في 60 ثم زائد 4 ديال الثواني. اذا هنا حولت دابا الساعات للثواني والدقائق للثواني وزدت عليها دوك 4. هذا الشيء كامل الا حسبتوه غتلقاوه بانه كيساوي 86164 سكوند. اذا عندي دابا دلتا تيتا وعندي دلتا تي. ثم دابا تطبيق عددي. اذا كنكتبوا بان اوميغا ام تساوي دلتا تيتا على دلتا تي. اذا غنعوضوا دلتا تيتا بالقيمه ديالها. دلتا تيتا هي 2 بي يعني دوره واحده على المده الزمنيه اللي هي 86164. تطبيق عددي غتلقاها بانها تساوي 7.3 في 10 أس ناقص 5. بالنسبه لبي يعني دلتا تيتا الوحده العالميه ديالها هي الراديان، اذا الراديان المده الزمنيه هي السكوند، اذا الراديان في السكوند موان زان. اذا احنا حسبنا السرعه الزاويه. هذه هي الطريقه باش كتحسب بها. كون كانوا مثلا قالوا لنا الارض تنجز جوج ديال الدورات غادي تكون 2 في 2 بي، 3 ديال الدورات 3 في 3 بي وهكذا. ندوزو للسرعه الزاويه اللحظيه. بالنسبه للسرعه الزاويه اللحظيه هي السرعه الزاويه في لحظه معينه، في واحد اللحظه معينه، وكنعبروا عليها بالعلاقه اوميغا اي يعني انستونتاني يعني لحظيا. كنديروا تيتا يعني الافصول الزاوي ديال اي زائد 1 ناقص تيتا ديال اي ناقص 1 على تي ديال اي زائد 1 ناقص تي ديال اي
ناقص واحد. يعني ملي كنبغيو نحسبوا دابا السرعه الزاويه اللحظيه، يعني في واحد اللحظه معينه شنو كنديروا؟ كناخذوا واحد المجال صغير جدا. ناخذ مثال، مثلا بغينا نحسبوا السرعه الزاويه عند اللحظه مثلا t تساوي 3، يعني السرعه الزاويه 3 مثلا في الموضع 3. الو فيما كاينه هنا اي غنعوضها بثلاثه، اذا 3 زائد 1 هي شحال؟ هي 4، اذا تيتا 4 ناقص تيتا ديال 3 ناقص 1، 3 ناقص 1 هي 2 على تي ديال 3 زائد 1 يعني 4 ناقص تي ديال اي ناقص 1 يعني 2، وهكذا. كون كانت مثلا اوميغا 2 نفس الشيء غنديروا غنعوضوا اي بجوج، وفيما غادي تكون اي غنعوضوها ب 2. اذا هذه هي السرعه الزاويه اللحظيه. وكاين كذلك السرعه الخطيه المتوسطه. بالنسبه للسرعه الخطيه تعرف بالعلاقه التاليه، كنرمزوا لها اولا في. السرعه الخطيه يعني كنهضروا على الافصول المنحني، كنديروا دلتا اس على دلتا تي، يعني الطول ديال القوس على المده الزمنيه ديال اللحظه الاولى واللحظه الثانيه، الفرق بيناتهم. بالنسبه لوحده السرعه الخطيه والافصول المنحني، احنا عارفين بان الوحده العالميه ديالو هي المتر، والمده الزمنيه الوحده ديالها العالميه هي الثانيه. اذا في هنا باش غتكون بالمتر في السكوند موان زان. اذا هذه هي السرعه، هي الوحده العالميه ديال السرعه الخطيه المتوسطه. دابا بعد ما عرفنا السرعه الزاويه والسرعه الخطيه، غنحاولوا نقلبوا على العلاقه بيناتهم. بالنسبه للعلاقه التي تربط السرعه الزاويه والسرعه الخطيه هي كالتالي: في تساوي ار في اوميغا. هذه العلاقه هذه غادي تكون شبهت لك العلاقه اللي شفنا قبيله. العلاقه اللي شفنا قبيله كنا شفنا بان الافصل المنحني كنرمزوا ليه باس، قلنا كيساوي ار في تيتا. هذه تقريبا نفس الحاجه. السرعه الخطيه تساوي ار يعني الشعاع في السرعه الزاويه. بالنسبه للسرعه الخطيه الوحده العالميه ديالها هي المتر في السكوند موازان، هي السرعه العاديه. ار هو الشعاع الوحده ديالو المتر، يعني الشعاع ديال المسار ديال النقطه اللي كتحرك. ثم اوميغا هو السرعه الزاويه الوحده العالميه ديالها هي الراديان في السكوند موازان. مثال مثلا هنا بالنسبه للشعاع هنا هو ما بين او و ام كنرمزوا بالحرف ار. اذا هذه العلاقه الثانيه اللي خصكم تعقلوا عليها، في تساوي ار في اوميغا. غندوزو لواحد التطبيق باش نطبقوا هذه العلاقات اللي شفنا. اذا عندنا قطر دوار منوي بمحطه نوويه هو 2.2 متر. اذا القطر ديال هذا الدوار هذا ديال الدوار هنا الف عفوا هو 2.2 متر. عند تشغيله ينجز الدوار حركه الدوره حول محور ثابت. كيدير واحد حركه الدوره حول محور ثابت بسرعه زاويه قيمتها 25 دوره في الثانيه. اذا هذا الدوار هذا كيدير واحد الحركه بسرعه ديال 25 دوره في الثانيه. السؤال الاول: عبر عن السرعه الزاويه بالوحده الراديان في السكوند موان زان. دونك حنا كنعرفوا بان كل دوره توافق 2 بي. اذا دوره واحده اولا كل دوره توافق الزاويه. دونك حنا كنهضروا على الزاويه 2 بي. دابا هنا عطاونا الزاويه، عطاونا السرعه الزاويه هي 25 دوره في الثانيه، ولكن حنا ما بغيناش تكون بالدوره، بغيناها تكون بالراديان. دونك السرعه الزاويه اولا باش كنرمزوا لها باوميغا. اذا السرعه الزاويه كنرمزوا لها باوميغا. اذا كنكتب اوميغا تساوي، حنا قلنا كل دوره شحال فيها 2 بي. اذا كنكتب 2 بي في شحال من دوره كيدير 25 دوره. اذا غنضربوها في 25. اذا 2 بي في 25 هي 50 بي. الا حسبتيها باله حاسبه 50 بي غتلقى تقريبا 157.07، يعني تقريبا 157 راديان في السكوند موان زان. هذه هي وحده ديال السرعه الزاويه. كون كان مثلا هذا الدوار كيدير مثلا 30 دوره، شنو غادي نديرو؟ غنديرو 2 بي في 30 وهكذا. السؤال الثاني يقول: احسب قيمة السرعة الخطية لنقطة ام توجد على الجانب الخارجي للدوار. مطلوب نحسب السرعة الخطية. إذا غنطبقوا العلاقة اللي شفنا قبيله. نعلم أن حنا شفنا بأن السرعة الخطية كنرمزوا ليها في آخر حاجة شفناها تساوي ار في اوميغا، يعني السرعة الخطية تساوي الشعاع ديال ديك النقطة المتحركة في السرعة الزاوية. باش نحسبوا هذه السرعة الخطية أول حاجة خصنا هو الشعاع. إذا ار يساوي، ردوا بالكم هنا شوفوا معايا هنا في المعطيات شنو عندي القطر. دونك كتعرفوا بان مثلا الا خدينا الدائره هذه المسافه كامله هذا هو اللي كنسميوه القطر. اذا القطر شحال هو 2.2. حنا ما محتاجينش القطر. شنو محتاجين الشعاع. شنو هو الشعاع؟ هو النصف ديال هذا القطر هذا. اذا النصف يعني شنو غادي نديرو؟ هي 2.2 على 2. اذا ار تساوي 2.2 يعني القطر على 2. 2.2 على 2 هي 1.1 ماذا؟ متر. ثم وبالنسبه للسرعه الزاويه هي عندنا، اذا هي 157
راديان 157 راديان في السكوند موان 1. اذا تطبيق عددي غنلقاو بان في تساوي، غنعوض ار بالقيمه ديالها هي 1.1، غادي نضربوها في 157. اذا غنضربوها في 157. دونك تطبيق عددي غادي تلقاوها بانها تساوي 172.78 ماذا متر في الثانيه اس ناقص 1، لان الوحده ديال السرعه الخطيه هي المتر في الثانيه اس ناقص 1. اذا هذا الجزء الاول ديال الدرس. لاحقا ان شاء الله غادي نضيفوا الجزء الثاني، غتلقاوه في اسفل ديال الفيديو. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.